قفل. قفل الموتوسيكل، قفل الموتوسيكل. لا ولا ولا. لك شو بك؟ شلحوني الموتوسيكل يا بيي. لك كيف قبلت معه؟ شو كيف قبلت معه؟ شو كيف قبلت معه؟ كان حامل علي فرد. فرد؟ خلص خلي هالفرد معك، ما تخاف من حدا، سامع؟ دافع عن نفسك. لا كيف مخبى مش شايفه. والله شفتك شفتك. تعال تعال تعال. اقف الله. تعال تعال. اقف، طفي الموتوسيكل. انت اللي وقف. انا بدي اوقف؟ انت اللي وقف. شو هذا؟ عم تسحب فرد علي؟ شو هذا؟ ايه بدي اسحب فرد عليك. لاني دولة. انت دولة؟ لاني الدولة. من شوي كنت بدولة. لا احجزوه. لا احجزوا الفرد، احجزوا الموتوسيكل. لا لا لا، اعمل معروف. يلا والله ماني فرق، عم تشلح يا اخي. طفي. والله ليك ماني بيي يا حبيبي.